السلام عليكم خواتاتي، السلام عليكم البنات، بخير عليكم؟ لاباس هانيه الحمد لله. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم الفيديو ديالي في احسن الاحوال، وكنتمنى المحتوى ديال هذه القناه ان شاء الله يعجبكم ويكون عند الحسن ديال الظن ديالكم ان شاء الله. اليوم عندنا واحد الفيديو فيه جوج ديال الوصفات. كاينه واحد الوصفه اللي زيوت للشعر، يعني بحال قلنا حمام زيت للشعر، زيوت للشعر قبل الدوش ان شاء الله. الزيوت اللي كيخليو الشعر باش يقوى يطول، يحيدوا الفطريات ديال الجلد، القشره، الحكه. زيوت طبيعيه موجوده تقريبا في اي دار، وفيها فوائد كثيره ومنافع كثيره، ومازال نهضروا عليهم ان شاء الله، ومازال نعرفكم بهاد الزيوت. وكاينه وصفه ثانيه اللي هي مقشر مبيض اليد، وفي الحقيقه كتبان النتيجه في نفس الوقت، كيكون فرق كبير. وغادي نجربها لكم على يديا اللي راهما ما دايره لهم لا كوماج ليديك اللي يخليك في هذه الساعه. ان شاء الله غادي نجرب على يد وحده وغيبان لكم الفرق بين اليد الاولى والثانيه اللي انا ما درتلهاش الكوماج. خلينا دابا ان شاء الله مع الوصفه ديال تقشير اليدين. فيها السكر سنيده، السكر. عندنا السكر سنيده يعني سكر مطحون، وعندنا الحامض، وعندنا مايزينا. مهم خليكم مع الوصفه ان شاء الله. انتم غادي تشوفوا الفيديو. غنشد الحامض، غادي نعمرو بسنيده هكايا، القياس اللي غادي يهز، وغادي ندير به كوماج ليديا بهذه الطريقه هذه. غادي نخدم به هكايا ليديا، غندير تقشير يديا. البنات اللي عندهم حساسيه من الحامض ما يستعملوش الحامض، وبالخصوص الوجه. والبنات اللي ما عندهمش حساسيه منه، فهو اللي عندها حساسيه من الحامض ممكن تستعمل غير زيت الزيتون ولا اي زيت كان عندها في الدار مع السكر سنيده. غدير بها تقشير، انتي كتقشري وانتي كتعصري في داك الحامض. وراكم عارفين الحامض تبارك الله صلى على النبي، راه كنستعملوه للاواني، كنستعملوه لكل شيء، وما شاء الله كيخرج اي حاجه، كيخليها ناصحه. وهو في نفس الوقت راه كيقوي الضفران ديالنا اللي كيتكسروا لها الضفران، وكيخليهم ناصحين، كيحيد لهم ديك الضبابه، كيولي فيهم واحد اللمعان. والحمد الحمد لله موجود عندنا، يعني كاين في المنازل ديالنا، حنا كنستعملوه بزاف حنا المغاربه في الطياب، يعني عادي انه راه كاين عندنا في المنزل. ما كاينلاش نعكزوا البنات باش نديروا تقشير اليدين ديالنا ان شاء الله، وبالخصوص في هذا الجو تبارك الله، يعني اللي البشره ديالتنا كتنشف فيه بزاف. نزيدوا السكر، ملي تحسي بدوك الحبيبات يعني دابو، نزيدوا السكر ودعكوا يا البنات، دعكوا مزيان هاد البلايص اللي كيكونوا عندنا في اليدين، يعني لون غامق تيكون فيهم، وتيكون هاد البلايص كتكون يعني سهله باش انها كتاخذ لون، واحد اللون اللي غامق على باقي المناطق في اليد. المهم هكا غادي نكملوا ان شاء الله، غادي نقشروا يدينا هكا ان شاء الله، نتابعوا بسنيده نحكوا اليدين ديالنا ان شاء الله كامله. هاد السكر والحامض وما ادراك الحامض. السلام عليكم البنات. من بعد ما سالينا من الحامض وسنيده، انا غسلت يديا من داك الحامض ودرت الماء دافي وغسلت به. ودابا غادي ندوزو نديرو مايزينا معروفه اللي هي نشا الذره. غادي نديرو منها معلقه تقريبا، غادي نرشو الحامض ديالنا. غادي نديرو في الحامض، وغادي نعاودو نقوميو بها ان شاء الله. انتي كتقومي وانتي كتعصري، نتوما البنات خذوا وقتكم الكافي، راه باش ما عطيتي وقت لهاد الوصفه باش ما كتكون النتيجه
احسن. نزيدو البنات مايزينا. مايزونه معروفه كنستعملوها، سمحوا لي واخا ربشت الدنيا مي ضروري راكم عارفين. انتي كتخدمي انتي كتعصري الحامض وبهاد المايزينا كتحكي. ما تنساوش البنات لداخل باش ما خديتو البنات وقت كافي ان شاء الله غتكون النتيجه احسن، غيكون تفتيح قوي. وبحال هاد الوصفات ما ننكزوش عليهم البنات، شي حوايج اللي راهم بساط راه كيكونوا عندنا في الدار، فكاع النساء كيستعملوا النشا كتكون عندنا في الدار. الحامض حوايج اللي راهم موجودين عندنا الحمد لله. وما تنساوش راه حتى الاظافر راه كيستافدوا من هاد الوصفات. خذوا وقتكم البنات. وبالنسبه اللي قلت لك كما قلت لكم اللي عندها حساسيه من الحامض، بالنسبه للتقشير راه عادي، تقدر دير اي كريم مرطب عندها، تقدر دير زيت الزيتون، تقدر دير اي زيت من الزيوت اللي عندها، وتخلط معها سكر سنيده وتقومي بها. فهي كدير تقشير، كتحيد الخلايا الميته فوق الجلد كامله. ومن بعد تقدر دير عاوتاني نشا مع زيت الزيتون، مع زيت اللوز اولا زيت خروع، زيت الحلو، اللوز الحلو. يعني كاينين عندنا زيوت تبارك الله اللي طبيعيه، وزيت الزيتون كتكون متواجده في اي بيت. دير معاه مايزينا وتخدم بها يديها، وان شاء الله غادي تلقاو نتيجه اللي راه هي زوينه. نخليكم البنات دابا من بعد ما نغسل يديا غادي نوريكم الفرق بين هذه وهذه، 100% 100% غيكون فرق باين ان شاء الله. البنات من بعد ما غسلت يديا من ديك مايزينا والحامض وسالينا الوصفه ديال التقشير ديال اليدين، والله العظيم البنات الى واحد الملمس ما شاء الله ما نقولش لكم، رطبين. وفي الحقيقه كاين حتى شويه الفرق، ها انت كاين الفرق، يعني باين الفرق بين اليد اللي راه ما خدمتهاش واليد اللي خدمتها. وتا في الملمس فهما رطبين، كتحسي بكاع داك القشر الميت تحيد. والحمد لله هاد الوصفات لكم كنا كنداوموهم، يعني نستعملوهم وقت ما سالينا الشغل ديالنا ونديروهم فايداتنا 100% غيكونوا زوينين. المهم كنتمنى تعجبكم الوصفه اللي درت لتقشير اليدين، ومازال كاينين مقشرات كثار اللي غادي نبارطاجي. البنات دابا حنا غادي نوجدوا الوصفه الثانيه اللي قلنا هي حمام زيت للشعر ان شاء الله، وفيها زيوت اللي راهما بيو 100%. عندنا زيت اللوز زيت اللوز اللي راها كتحيد. السلام عليكم خواتاتي، السلام عليكم البنات، بخير عليكم، لاباس هانيه الحمد لله. كنتمنى ان شاء الله يلقاكم فيديو ديالي في احسن الاحوال، وكنتمنى المحتوى ديال هذه القناه ان شاء الله يعجبكم ويكون عند الحسن ديال الظن ديالكم ان شاء الله. اليوم عندنا واحد الفيديو فيه جوج ديال الوصفات. كاينه واحد الوصفه اللي زيوت للشعر، يعني بحال قلنا حمام زيت للشعر، زيوت للشعر قبل الدوش ان شاء الله. الزيوت اللي كيخليو الشعر باش يقوى يطول، يحيدوا الفطريات ديال الجلد، القشره، الحكه. زيوت طبيعيه موجوده تقريبا في اي دار، وفيها فوائد كثيره ومنافع كثيره، ومازال نهضروا عليهم ان شاء الله، ومازال نعرفكم بهاد الزيوت. وكاينه وصفه ثانيه اللي هي مقشر مبيض اليد، وفي الحقيقه كتبان النتيجه في نفس الوقت، كيكون فرق كبير. وغادي نجربها لكم على يديا اللي راهما ما دايره لهم لا كوماج لا يديك اللي يخليك في هذه الساعه ان شاء الله. غادي نجرب على يد وحده وغيبان لكم الفرق بين اليد الاولى والثانيه اللي راه انا ما درتلهاش الكوماج. خلينا دابا ان شاء الله مع الوصفه ديال تقشير اليدين. فيها السكر سنيده، السكر عندنا السكر سنيده يعني سكر مطحون، وعندنا الحامض، وعندنا مايزينا. مهم خليكم مع الوصفه ان شاء الله. انتم غادي تشوفوا الفيديو. غنشد الحامض، غادي نعمرو بسنيده هكايا،
المقياس اللي غادي يهزل، وغادي ندير به كوماج ليديا بهذه الطريقه هذه. غادي نخدم به هكايا ليديا، غندير تقشير ليديا. البنات اللي عندهم حساسيه من الحامض ما يستعملوش الحامض، وبالخصوص الوجه. والبنات اللي ما عندهمش حساسيه منه، فهو اللي عندها حساسيه من الحامض ممكن تستعمل غير زيت الزيتون ولا اي زيت كان عندها في الدار مع السكر سنيده. غدير بها تقشير، انت كتقشري وانت كتعصري في داك الحامض. وراكم عارفين الحامض تبارك الله وصلى على النبي، راه كنستعملوه للاواني، كنستعملوه لكل شيء، وما شاء الله كيخرج اي حاجه، كيخليها ناصحه. وهو في نفس الوقت راه كيقوي الضفران ديالنا اللي كيتكسروا لها الضفران وكيخليهم ناصحين، كيحيد لهم ديك الضبابه، كيولي فيهم واحد اللمعان. والحمد الحمد لله موجود عندنا، يعني كاين في المنازل ديالنا، حنا كنستعملوه بزاف حنا المغاربه في الطياب، يعني عادي انه راه كاين عندنا في المنزل. ما كاينلاش نعكزوا البنات باش نديروا تقشير اليدين ديالنا ان شاء الله، وبالخصوص في هذا الجو تبارك الله، يعني اللي البشره ديالتنا كتنشف فيه بزاف. نزيدوا السكر، يعني تحسي بدوك الحبيبات يعني دابو، نزيدوا السكر ودعكو يا البنات، دعكو مزيان. هاد البلايص اللي كيكونوا عندنا في اليدين يعني لون غامق تيكون فيهم، وتيكون هاد البلايص كتكون يعني سهله باش انها كتاخذ لون، واحد اللون اللي غامق على باقي المناطق في اليد. المهم هكا غادي نكملوا ان شاء الله، غادي نقشروا يدينا هكا ان شاء الله، نتابعوا بسنيده نحكوا اليدين ديالنا ان شاء الله كامله. هاد السكر والحامض وما ادراك الحامض. السلام عليكم البنات. من بعد ما سالينا من الحامض وسنيده، انا غسلت يديا من داك الحامض ودرت الماء دافي وغسلت به، ودابا غادي ندوزو نديرو مايزينا معروفه اللي هي نشا الذره. غادي نديرو منها معلقه تقريبا، غادي نرشو الحامض ديالنا. غادي نديرو في الحامض وغادي نعاودو نقوميو بها ان شاء الله. انتي كتقومي وانتي كتعصري. نتوما البنات خذوا وقتكم الكافي، راه باش ما عطيتي وقت لهاد الوصفه باش ما كتكون النتيجه احسن. نزيدو البنات مايزينا، مايزونه معروفه كنستعملوها، سمحوا لي واخا ربجت الدنيا مي ضروري راكم عارفين. انتي كتخدمي وانتي كتعصري الحامض وبهاد مايزينا كتحكي. ما تنساوش البنات لداخل. باش ما خديتو البنات وقت كافي ان شاء الله غتكون النتيجه احسن، غيكون تفتيح قوي. وبحال هاد الوصفات ما نعكزوش عليهم البنات، شي حوايج اللي راهم بساط راه كيكونوا عندنا في الدار، فكاع النساء كيستعملوا النشا كتكون عندنا في الدار، الحامض حوايج اللي راهم موجودين عندنا الحمد لله. وما تنساوش راه حتى الاظافر راه كيستافدوا من هاد الوصفات. خذوا وقتكم البنات. وبالنسبه اللي قلت لكم اللي عندها حساسيه من الحامض، بالنسبه للتقشير راه عادي تقدر دير اي كريم مرطب عندها
تقدر دير زيت الزيتون، تقدر دير اي زيت من الزيوت اللي عندها، وتخلط معها السكر سنيده وتقومي بها. فهي كدير التقشير، كتحيد الخلايا الميته فوق الجلد كامله، ومن بعد تقدر دير عاوتاني نشا مع زيت الزيتون مع زيت اللوز اولا زيت خروع، زيت الحلو، اللوز الحلو. يعني كاينين عندنا زيوت تبارك الله اللي طبيعيه، وزيت الزيتون كتكون متواجده في اي بيت. دير معاه مايزينا وتخدم بها يديها، وان شاء الله غادي تلقاو نتيجه اللي راه هي زوينه. نخليكم البنات دابا من بعد ما نغسل يديا غادي نوريكم الفرق بين هذه وهذه، 100% 100% غيكون فرق باين ان شاء الله. البنات من بعد ما غسلت يديا من ديك مايزينا والحامض وسالينا الوصفه ديال التقشير ديال اليدين، والله العظيم البنات الى واحد الملمس ما شاء الله ما نقولش لكم، رطبين. وفي الحقيقه كاين حتى شويه الفرق، ها انت كاين الفرق، يعني باين الفرق بين اليد اللي راه ما خدمتهاش واليد اللي خدمتها، وتا في الملمس فهما رطبين، كتحسي بكاع داك القشر الميت تحيد. والحمد لله هاد الوصفات اللي كنا كنداوموهم يعني نستعملوهم وقت ما سالينا الشغل ديالنا ونديروهم فايداتنا 100% غيكونوا زوينين. المهم كنتمنى تعجبكم الوصفه اللي درت للتقشير اليدين، ومازال كاينين مقشرات كثار اللي غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله. دابا ان شاء الله غادي ندوزو للوصفه الثانيه اللي قلنا راها حمام ديال الزيت للشعر. البنات دابا حنا غادي نوجدوا الوصفه الثانيه اللي قلنا هي حمام زيت للشعر ان شاء الله، وفيها زيوت اللي راهما بيو 100%. عندنا زيت اللوز، زيت اللوز اللي راها كتحيد لي دوك لي بوين ديال الشعر،